قلت لك في الدكتور فارس يمكن في يحكي كمان اكثر انه انواع الاختناق كمان هو نوعين، في او 3 انواع، في سنترال من المخ، وفي اوبستركتيف من هون اللي نحن بنعالجه، وفي ميكس كمان من المخ ومن هون. فاللي بيبعث لي هن اكثر شيء دكتور فارس او السليب لابوراتوري بيبعثوا لي اللي عندهم ايوه اللي عندهم خلل بالفك وباللسان اللي عم يتراجع لورا يسبب الشخير. طيب واللي عندهم اختناق من الدماغ دكتور فارس يمكن بسألتك ممكن نطلع انه قبل هذا السؤال تشرح طوني لماذا يصير الاختناق؟ نحن نسأل قضية العضلات والشيء كلش من قبل انت بيعرفوا ليش بيخلي هذا نحن بس عم نمشي ممتاز الحلقة ما تعتقد. فالسؤال انه يعني دكتور أنطوان عم يقول انه في يلي هو المشكلة الاختناق الليلي من الفم هو بيقدر يعالجها، وحضرتك من الاختناق الليلي احنا في عندنا الاختناق الليلي في نوعين. يعني النوع الشائع هو الاكثر شيء هو يكون قضية تصير تضيق في منطقة البلعوم بالقصبات الهوائية من الفم يبدي والانف اكو تضيق من هنا، في اكو تضيقات في الانف وفي الحنجرة يجب اجراء عملية وهم قلة جدا، فانا ارسلهم الى طبيب الانف والاذن والحنجرة لاجراء عملية لفتح القصبات لفتح المجاري الهوائية. ولكن البقية الاختناق يكون بسبب تضيق في العضلات في هذه المنطقة أثناء الليل، ويجب فتح هذا عن طريق الضغط الهواء الإيجابي نسميه positive air pressure. بوزيتيف اير وهو جهاز يعطي هواء بضغط معين اثناء الليل حتى يفتح المجاري، لانه بالحقيقه هي القصبات الهوائيه المجاري الهوائيه مثل البلعوم وشيء هي جدا كل سوفت يعني خفيفه، يعني مثل هاي الورقتين هيك تشوفها هيك بالليل بتنغلق هيك، يعني هي مفتوحه بعدين تنغلق، ممكن تنفخ هيك بتنفتح، فتحتاج انت كميه قليله من الهواء، نفخه يعني قليل جدا من الضغط والهواء المستمر بيفتحها اثناء النهار، ممكن يفتحها اثناء الليل، يعني ممكن هاي يفتحها بشكل مستمر يعني اثناء الليل لا يصير عن توقف ابدا ولا شخير. فإذا كانت المسألة هي توقف عندك يعني هنا في أثناء البلعوم في تضيق، فممكن عن طريق الجهاز يعطي ضغط هواء مع ضغط معين بنفتح هذا. في حالات معينة بسبب وهي قليلة جدا بسبب تصلب الشرايين في الدماغ أو عجز القلب، أمراض عجز القلب هارت فيلير. كيف العلاج؟ هذه ليست تضيق هنا، وإنما هو الدماغ بيوقف التنفس وهذا علاج ايضا عن طريق لا عن طريق المشكله بالشرايين في جهاز الشرايين والقلب، ما بياتي يعني دم كافي للدماغ، فالدماغ ما يتجاوب مع ما بيتجاوب مع يعني جهاز التنفس بشكل جيد. موضعيه بالدماغ نسميه احنا سنترال، يعني سنترال نيرفس سيستم هو بالدماغ، ما يعني اكو مشكله بالدوره الدمويه والدماغ الجهاز المركز في الدماغ اللي مسؤول عن التنفس ما بيشتغل بشكل جيد. بيكون كثير صعب العلاج. لا العلاج مو صعب ابدا، وانما ايضا عندنا اجهزه تعطي ايضا هواء مع ضغط بس تكون مختلفه هذه عن التقليديه، وممكن نعالجه بشكل كلش بشكل جيد. هذا الجهاز التقليدي وكلها مشابهه، هذا الجهاز اللي نسميه سيباب يعني Continuous Positive Airway Pressure اللي هو ضغط هواء مع ضغط مستمر نعطيه، وهذا الجهاز اللي يتحكم، هذا الجهاز جدا ذكي، وموجود هذا الصوندا الموجوده مع ايضا ماسك القناع في اكثر من 40 نوع من الاقنعه ممكن بياخذوا معه على البيت، بياخذوه مع البيت، بنجربه لمده اسبوعين ياخذوه للبيت معهم ويستعملوه يوميا بالليل، بيخلي القناع هيك الماسك وبعدين بشكله انه مين بيقدر ينام وحاطط لا ما في اي مشكله ويتعود عليه، في كل شيء صعب بالبدايه يعني، وهذا انقاذ حياه يعني المساله، فيجب ان يفهم ايضا هذا جدا مهم. فاول اسابيع او اول اشهر ممكن تكون اكو نوع من نفسيا ما يتقبله، ولكن بعد شهرين ثلاثه بيتقبله كاي شيء اخر، كل شيء غريب بالبدايه وكل شيء جديد صعب، بس بعدين لما يشعر المريض الان انا بيشعر لما بيستيقظ الصبح ويشوف انه لاول مره انام بشكل مرتاح ويشعر نفسه هو نشط فطبعا راح يشوف ان اهميه هذا الجهاز، وهذا في عندنا طاقم كامل من الستاف يعني اللي خبراء بهذا الموضوع، وممكن انه يعملون ادجستمنت للبارامترز هنا بشكل انه
تكون ملائمة للشخص معين يعني حسب توقف التنفس في عنده. نعم، يعني هلا عرفتنا بالعلاجات. هلا العلاج السيباب هل هو المتاح دكتور أنطوان أم هناك علاجات أخرى بتقدموها؟ صراحة ما في غير هالعلاجين. هلا كان في عمليات بيعملوا عمليات للشخير وللاختناق الليلي، بس شافوا الأبحاث إنه بعد سنة سنتين بيرجع المرض. ليش؟ لأن يرجع ينمو الزوائد اللي شالوها بالعملية بترجع تنمو، وبصير المرض كمان بشكل أصعب، لأن كل ما بنعمل عملية أكثر بيصير مطرح العملية يعني الآير بيلدينج بيصير أصعب علاجه من وراء أثر العملية أثر العملية. فبالنهاية توصل العلم أنه أفضل علاج لهالأمراض هي يعني أو إما السيباب أو الجهاز الفكي. هالاثنين اللي هلا مستعملين أكثر شيء بالعالم، تقريبا ما في غيرهم. لا ما في غيرهم. والاثنين مش تقويم. لا، هيداك عبارة عن مثل علاجات فكية. هلا هيدا الهواء السيباب هي الكمامة مثل الطيار اللي بيحطها على أنفه يعني وبينافيها على ظهره. طب قد ايه هدول الأنواع العلاجات عم تكون فعالة وناجحة مع مرضاكم؟ إذا نبلش بالسيباب دكتور احكي أنت. جدا فعال طبعا السيباب جدا فعالية، اثنيناتها فعالة جدا إذا الشخص يتجاوب مع هذا المريض يتجاوب. إذا احنا عثرنا على السيباب والجهاز الفكي المناسب والشخص يتقبله فالفعال 100%. يعني هلا حضرتك عم تقول انه لمده اسبوعين نجرب اليوم المره طبعا نجربها. طيب بعدين تعطيهم ادويه او ما في اي ادويه، مجرد علاج لاسبوعين. هذا هو العلاج. بعدين خلص تعود عليه ونشوف انه يتجاوب معه. في بعض المرضى مثلا في صعدهم رعب من هذا الجهاز او ما يقدرون يخلون ما يستطيعون انه يضعون ماسك على الوجه فيصير عندهم هم اقليه وقسم نفسيا ما يتقبلون او شيء اخر، ونقول باقليه. بس لها هي جدا تابعه للدكتور قد يشجع المريض ويفهم انه هذا مهم بالنسبه لك، يجب انه تتحمل، انتظر شويه، شوف، هاي كلش مهمه. فهي لها قضيه ايضا النفسيه لها مهمه. بعض الاشخاص ما يتحملون الفك، يعني صعب عليهم يضعون شيء بالفم، صعب جدا يعني ما بيتحمل، فبالحاله نضطر نستعمل السيباب. وهل هدول العلاجات هن متاحين للي بيعانوا من الاختناق الليلي ام الاختناق الليلي غير الكامل؟ اللي هو هيبوبنيا بالكامل. احنا ما طرقنا الموضوع في اشياء جزئيه، هي اثنيناتها طبعا الاختناق الكامل وغير الكامل هي مهمه جدا من قضيه الصحه والشيء، ما نفرق ابدا بيناتها، والاثنين هما لعلاج هاي الحالتين بدون يعني شك انه هاي الاثنين مثل هذه هي العلاج موجود. ومثل ما تذكر زميلي الدكتور توني انه حتى العمليات لا تحل مشكله، ما في هاي العمليه السحريه اللي تزيل الموضوع. انا اقول لك اكثر من نصف المرضى اللي يسوون عمليه يضطرون يرجعون الى الجهاز الفك والى السيباب. وكثير منهم ما يستفادوا من هذه العمليه الا اذا بعض اللي عندهم زوائد في الفم في الانف مثلا اثناء الطفوله او شيء ممكن ازالتها يتحسن، بس ما في تجارب الان بيجرون على بعض الاشخاص. بس هي هذه الطريقتين الوحيده الفعاله جدا برايي، يعني اذا المريض يستعملها بشكل جيد ويتقبلها فهي جدا فعاله. طيب دكتور أنطوان، شو أهمية الأبنية الاختناق الليلي مثل ما ذكرنا، والإيبوبنيا يلي هو الاختناق الليلي غير الكامل وتأثيرهم على صحة الإنسان؟ طبعا تأثير كمان هون لازم نعرف في شغلة. بالسويد مثلا الهيبوبنيا والأبنية نوعين، يعني هاي كمان عملوا دراسة عليها. في شيء اسمه سليب أبنيا سيندروم، فيش سليب أبنية بس. اثنيناتهم اختناق ليلي، في اثنيناتهم عندهم 30 مرة بالساعة، بس في واحد عنده أعراض بالنهار وفي واحد ما عنده أعراض بالنهار. أعراض نهار مثلا مثل ما تفضل دكتور، وجع راس الصبح، تعب، نعاس كذا، فالدولة ما بتدفع له للعلاج، بيدفع هو 100% إذا ما عنده هالأعراض، مع أن اثنيناتهم عندهم يعني أعراض مرضية.
اي اعراض مرضيه، يعني اثنيناتهم عنده نفس المرض بس واحد عم بيعاني منه وواحد ما عم بيعاني منه. اللي بيعاني منه بيدفع له الدواء، اللي ما بيعاني منه ما بيدفع له الدواء. يعني انه الاختناق الهيبوبنيا والابنيا هن عباره، هن المرض نفسه هو، بس الهيبوبنيا بعد في فتحه بسيطه عم بيفوت شيء بسيط من الهواء، بس كمان مرض هو ولازم يتعالج. بدي ارجع على شغله على العمليات. انا عم بدور كثير ببلادنا بالشرق الاوسط كمان، للاسف هونيك وين ما عم بروح والله الحكيم قال لي اعمل عمليه المنخارج بتروح للابنيه. طيب اللحميه بنقول اللحميه او عظمه او الانحراف وتره وكذا. طيب نحن الشخير بيجي من هون مو من هون. اوكي نحن لالي كعالج انا معالج انا مهم يكون كثير انه الانسان يقدر يتنفس من انفه لينجح العلاج كمان. بس مو معناها السليب ابنيا جاي من هون، فكتير عم يعملوا بالغلط للاسف، يعني عمليات ما لها داعي ابدا، ما لها لزوم ابدا، وما عم تنجح معهم. حتى الشخير من دون فحص نوم اوقات بيعملوا عمليه الشخير بينفع للشخير بس الابنيه بعدها موجوده. ليش؟ لان الفك عم يتراجع اللي عم يتحرك، اللي عم يطلع صوت الشخير شالوه، بس الفك تراجع الفك واللسان معه ما فيهم يشيلوه بعمليه بسيطه، لازم يتعالج اما بالسيباب او بالدنتال ديفايس. هون بيكون دوراتنا دورنا نحن واذا ما كان المشكله بالفك بيكون دور دكتور فارس. طب دكتور فارس كمان انت ذكرت عن النساء وعلاقه الشخير بالسن، سن النساء، شو العلاقه بين الاختناق الليلي والشخير باعمار النساء